الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يومنا هذا وإلى يوم الدين. أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إني أوصي نفسي وإياكم بوصية عظيمة، ألا وهي الوصية بتقوى الله عز وجل. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الفلاح والسعادة والريادة إنما هي بتقوى الله وبالسير على هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم لنعلم أن الدعاء من أجل العبادات وأعظمها شأنا، حتى قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. فلا بد علينا أيها الأحبة أن نجتهد في هذه العبادة الجليلة، وأن نبذل دعواتنا إلى الله سبحانه وتعالى، لا سيما أيها الأحبة في مواسم الخيرات والبركات كعشر ذي الحجة التي نعيشها، وقد امتن الله عز وجل علينا ببلوغها. فالله أيها الأحبة، وإن من كرم الله وفضله وجوده وإحسانه أن جعل هذه العبادة متاحة لمن هم في ذلك المكان المبارك وفي تلك المشاعر المقدسة حجاجا، أو كذلك من بقوا في ديارهم فإنهم يستطيعون أن يؤدوا هذه العبادة. فاجتهدوا يا عباد الله، وانطرحوا بين يديه سبحانه، وابذلوا إليه صادق الدعوات بأن يزيل الله همومكم، وأن يرفع الله ما حل بكم، وأن يزيدكم من فضله وعطائه وجوده وإحسانه، فإنه كريم مجيب للدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.